السلام عليكم، ازيكم جميعا؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. لو بتشتري البط من عند الفرارجي وبتلاقيه بالشكل ده كله ريش كده مزغط فيه وريش اصفر بالكميات دي، وفي بط بيكون اسوأ من كده، فالحل ليك النهارده في مكون موجود في المطبخ ان شاء الله هننضف بيه البط بتاعنا. وكمان في الفيديو بتاعنا هنقول حقيقة المثل اللي بيقول اللي يعوز البيت يحرم على الجامع. تابعوا معانا الفيديو للنهاية ان شاء الله، هنشوف طريقة تنظيف البط وهنشوف حقيقة المثل بتاعنا النهاردة. يلا بينا نسمي الله ونشوف نضفناه ازاي النهاردة. مبدئيا كده بجيب البطاية بتاعتي بشيل طرف الجناح بتاعها لان ده بيكون فيه زفارة وكمان ما بيتاكلش، فالافضل ان احنا نشيله من البداية. وهنا بتخلص من الرقبة لان انا بتخلص من الجلد بتاعها، احنا هنا ما بناكلهوش وكمان بيكون فيه ريحة زفارة برضو. تمام كده. المكون بتاعنا هنا هو الدقيق، بجيب بقى كده الدقيق وابدأ افرك بيه البطاية علشان هو هنا بيسهل عليا عملية ان انا اشيل الريش بكل سهولة، كمان بيخلي البطاية تنشف معايا والريش بتاعها يظهر اكتر. هفضل بقى افرك بقى فيها كده واهتم واشيل كل الريش اللي بيكون موجود في البط بتاعنا. هنيجي هنا بقى الناس بتقول انا بجيب الولاد بيقرفوا من البط من ريحة الزفارة بتاعته، ولاده ما بيحبوش الفراخ علشان ريحة الزفارة. وده ليه؟ طبعا عشان حضرتك ما بتهتميش بتفاصيل زي دي، ان انت تنضفي الحاجة الكويس علشان كده بيكون فيها ريحة زفارة. بشوف معظم ستات بيشطفوا الحاجة كده تحت الحنفية بمية، يجر على المية كده وخلاص، وتحطها بقى في ميه وملح وليمون وتقولك انا حطيتها في محلول النقع وبرضو لسه مازال فيها ريحة الزفارة. ده ليه؟ عشان انت ما نضفتهاش كويس لا من جوه ولا من بره، مش ان احنا نشطفها كده بالميه بس وخلاص. احنا هنا ننضفها كويس كمان من الريش الاول، لان برضو بشوف ستات كتير برضو تتهاون ان البطاية يكون فيها بواقي ريش، تقولك ما خلاص بقى انا تعبت من الوقفة هفضل انضف فيها ومش راضي يروح. طب لا، ما انت لازم تنضفي الحاجة كويس. انا واحدة من الناس عزكم الله بقرف كده من الشوربة او الطبيخ نفسه بتاع البطاية دي لما الاقي فيها بعض ريش. هي الحاجة تكون نظيفة ما فيهاش اي ريش نهائي، وده كده بيخلي الواحد ياكل حاجة تفتح النفس، حاجة نظيفة. ابدأ بقى ان انا افركها بقى كويس جدا خالص لحد لما اشيل اي ريش بيكون موجود فيها، وبعدين بقى هنشطفها على الحوض. خطوة مهمة هنا بقى تجيبي حتة سلكة بلدي زي دي، هنحطها في عين الحوض او في المصفى تحت الحوض، بتسهل عليا ان هي بينزل عليها الفضلات بتاعت البط او الدهون اللي بتنزل منه، فبشيلها بكل سهولة بدون ما الحوض بتاعي ما يتسد. هبدأ بقى اشطفها كويس كده، ولو في اي ريش متبقي ببدأ ان انا اشيله لحد لما يبقى ما فيهاش اي ريش نهائي وتكون نظيفة تماما. وكمان هنغسلها مع بعض بمية بملح كمان علشان نتأكد ان ما يكونش فيها اي ريحة زفارة. وبتخلص هنا من طرف البطاية ده برضو بيكون فيه ريحة زفارة وملهوش اي لازمة. وبنحط ايدينا كده في الفتحة تحت المخرج، بيكون فيها برضو فضلات وبيكون فيها بواقي ريش. وهنا في البطن البطاية برضو الحتت دي ما بتكونش كبدة ولا حاجة، ابدا ان انا اتخلص منها، دي برضو بتدي ريحة زفرة للبط بتاعنا. وكمان بحط ايديا ما بين الاوراق بتاعت البطة علشان بيكون هنا في مادة لزجة، دي برضو بتدي للبط بتاعنا ريحة زفارة وبتخليه ريحته مش كويسة. هبدأ بقى اتخلص من كل الكلام ده وانضفها بقى كويس. وتعالوا نشوف حقيقة المثل بتاعنا النهاردة اللي بيقول اللي يعوز البيت يحرم على الجامع. طبعا اول ما الواحد ما بيسمع المثل ده بيذهب تفكيره هنا للمسجد. الناس بتربط كلمة الجامع بالمسجد وبترتب على ذلك عدم جواز الصدقة بسبب هذه المقولة، لكن الاصل هنا بيرجع الى ايام الحكم العثماني. في الوقت ده كان بيفرضوا على المصريين الضرائب، وكان هناك شخص مخصص لجمع تلك الضرائب في مواعيد محددة، بيسمى الشخص ده جامع الأموال أو الملتزم وفق القانون اللي كان بيطبقوه على المصريين في هذا الوقت، وهو قانون الالتزام. وطبعا مع الحالة السيئة اللي كان بيعيشها المصريون في هذا الوقت لم يكن يستطيع أغلب المصريين دفع الضرائب، فأشيعت هذه المقولة
اللي بتقول اللي يعوز البيت يحرم على الجامع. طبعا المقصود بها هنا المحصل بتاع الفلوس او الجامع او الملتزم بتاع الفلوس، مش المقصود بها المسجد اللي احنا بنصلي فيه. فطبعا يا رب تكون المعلومة وصلت ليكم وكون صححنا الخطأ اللي احنا كلنا بنقع فيه، ان احنا نقول اللي يعوزوا البيت يحرم على الجامع. ويا رب تكونوا استفدتوا من حقيقة المثل النهاردة، ويكون حقيقته وصلت ليكم، وتكونوا استفدتوا النهاردة من طريقة تنظيف البط. وشايفين البط بتاعنا ما شاء الله نظيف تماما من بره ومن جوه، وما شاء الله منور اهو فل شمعة منورة زي ما بنقول، ما شاء الله لا قوة الا بالله. واتمنى نهتم بتفاصيل بسيطة، واتمنى تكونوا استفدتوا، واتمنى تشتركوا في القناة، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.